ياخذون عصيرين او بيبسي وعصير، واحد يذوق. تخيل شوية تلفتك. تحدي اليوم شنو واحد؟ شوية عنب وشوية هم عنب، بس هذا دنيا وآه يا دنيا، وشوية بيبسي وشوية راني. لا، هو واحد شوي خلاص خلاص. اي، كمل التحدي مالتك. اثنين، نخلي اثنين بيبسي وهذا بس اثنين، ما يصير ثلاثة. okay، وانا بس. يلا خلينا نبدي. رجع رجع. طيب، اول شيء شيك عيونك حبيبي، ولسه ما اول واحد. يلا، ما ودي اكل. مصر عبد مبيني قدام العالم. احنا تفضل تفضل تفضل. كف كف، وين مصر؟ باقي، لا لا. طيب، اوف انجحها. ايه. وعصير شو اسمه؟ عصير شنو؟ عنب. ايه؟ والثالث؟ وشوية برتقال. نزاع. يعني كمان شفت؟ التحدي ساعة بعد. يلا، شنو طوكيو؟ طبعا على شوف، يلا شوف عليكم على عافيتكم، على عافيتكم. والله كنت اشوف وقاعد يسمع، قاعد والله. والله قاعد والله قاعد اشوف. والله ما قاعد اشوف كل شيء، بس قاعد يسمع. لا مصطفى، خلص التحدي. ايش بيه هذا؟ قاعد يشرب والله. يلا، راح راح راح. ها والله فيك. بيع بيبسي بيع. انت مش خايف بيبسي؟ اي. خاي هذا الميزو، وين الميزو؟ خاي عصير من عنب وقطع. صح ولا غلط؟ صعد وشوف، صعد وشوف لك وين عصير من عنب؟ هذا مو برتقال. عنب. ايش بيك يا معود؟ والله والله احنا حولان، انت ايش بيك؟ بالعكس. ترى خوش خلطات والله. هذا عارف، مو انا شوي عيوني كان انزلك هسه تحولن عسليات. يا. من ورا الشارع. اوف يا رب، ما حد يقول لي ايش بيك. ولك عليك يا عيون صديق كذي. لا، وصل. وراي جمهور وهاي. طيب. يلا. ايش فيك؟ هيخلص كله اليوم وخليتين. ايه، عزلنا على صف خمسميتين ما تشوف انت من بين شنو؟ خلي احكي لي شنو اساميني. يلا يلا، عدد تابعة عدد سوميزو. هاي هاي انزع وعصير شوية عنب عنب ننزع خطك هذا خرب ريموتك. لا. انا سندس، يلا فرزدق. ها فرزدق، يطلع يوم تحت عراق. السلام عليكم. هذا قاعد يسرق طبعا. انت ايش عليك؟ يلا يلا. يلا. ايش فيك؟ ايش ويا مع صوت مال بيبسي. شو تسوي مصطفى؟ مصطفى. والله رجعت اقول لك خطه مو طبيعي. يلا ما تشوف. هذا ما يصير. خلاص بدنا شنو؟ اكبر عليك. لك شنو؟ هذا بعدين نخلصك. لك مصطفى شنو هذا؟ عصير مال عنب. الله يبارك عليك. بس يوم عندك وينك؟ بالبيت. صدق. بس بالشتاء تطلع هي بالشقرة. ها؟ بس بالشتاء تطلع. يلا جاهز؟ يا مصطفى عليك الساعه هسه. ما تسوي شيء والله. تحت الخمس. والله بس انا عرفت ايش اريد نعطيك. ميزو. وبعد. بيبسي ماكو. اي. انا قويتها ما اعرف. وبعد. وعصير ذا مو مال عنب، مال برتقال. حلو. صح ولا غلط؟ انزع. انزع شوف. اي صحيح. صحيح. انت قلت عنب. لا والله قلت لك. حلوه لو كل يوم اكو. لا مصطفى. بس ذيك الشغله زين ما اعرفها. بعدين انتم شوفوها بالفيديو. لا والله. بس مو تقولوا لي. عليك السنة. ايش عليك انت بيني وبينك؟ انت خايف تجي؟ لا. عليك والله العظيم. مش خايف شربت؟ لا يلا. عليك الساعة. المعصوره بخشمي. شلوني؟ قلت له اخو طعم ثاني، قال لي لا. مقلب مقلب خطوبه بضلعه. اكتب العنوان خلي معصوره بخشمي. ايوه تصدق الصورة. لا مصطفى انا على حظك حظ حظك. لا عيب عليك. يلا. وانتهى الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. راح اللي يشوف هذا الفيديو تشرب بيبسي ميراندي بعد يومين يرد مني تحديات. لا. وترد ام العسليه. خطيه ما يدري بالسالفه شنو، يقول اكو بعد طعام. مع السلامه، ان شاء الله يعجبكم. باي باي. باي بايز باي بايز. الله وياكم. دكافي ولك كافي. اليوم الشميط مالتك يقب ماله واحد.